ورحمة الله وبركاته. أعزائي وعزاتي، رجعنا لكم بحلقة جديدة عن أكلة كثير طيبة بدها تعجبكم، تدعونا عليها. هي سودة الدجاج أو كبدة الدجاج. جبناها سلقناها بمي، أمنا زفرتها، حطينا لها خل ومي جديدة وملح وبهار وهيل وكزبرة يابسة وكمون، حطيناها مع بعض، سلقناها شي نص ساعة حتى تطرى تستوي. والخل هو السر. عندنا بصل فرمناه ناعم، 5 اسنان توم مهروسين، وبدنا جرزة كزبرة مفرومة. قولوا بسم الله وصلوا على النبي ويلا. 4 معالق زيت زيتون. عم نقلي بصلات، هن عبارة عن بصلتين كبار مفرومين ناعم. تومات جوا صاروا. حط نص الكزبرة ونطي تحت الغاز. وهلا بنحط اللحمات، نحط لهم شوية مي وبنغطي فوقهم شي ربع ساعة نص ساعة. نحط لها فلفل. هلا السر من اسرار الطبخة، بدي احط لها شوية زعتر، لا تقولوا لحدا ها بيني بينكم. ونحرك ونحط شوية ملح. هلا دقوها لا كتروا. ونحرك ونرد بنغطي. استوت الأكلة بعد حوالي 3 ساعة. نحط لها شوية حمض، شي معلقة كبيرة طعام. نحط لها بقية كزبرات، بنحرك ونطفي تحتها. سكبناها بصحن تقديم. ان شاء الله جربوا بيتكم تعجبكم. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.